السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من حلقات مطبخ ام بسمه. اليوم غادي نقدم لكم الكيكه بالليمون. عندنا المقادير: 4 البيضات، كاس ديال سنيده ما كاملش، كاس لاروب ديال سنيده، كاس ديال الزيت، كاس دانون، 3 الخميرات ديال الحلوى، 3 الكيسان، عبر كاس العنبه ديال الدقيق، 2 ليمونات مقطعين، قبصه ديال الملح. اول حاجه غنديروها هو غادي ناخذوا هذا الكاس لاروب ديال سنيده وغنديروه في المول اللي غادي نديرو فيه الكيكه، وغادي نحمروه فوق البوطه. غنقصوا البوطه ونبقاو نديرو فيها تسدو باش تبدا تحمر. ها هي دابا كتبدا تحمر صافي. هي تحمرات كنحاولوا نسرحوها مزيان حيت غادي نخليوها حتى تبرد وغادي نخوفوا من هذاك الخليط ديال الكيكه. دابا نبداو نخلطوا الكيكه. اول حاجه غنديرو ناخذوا البيض، 4 البيضات، انا درت قبصه ديال الملح هنا صافي. نخلطوا غنزيدو سنيده، كاس ما كاملش ديال سنيده، غنزيد دانون، غنزيد كاس ديال الزيت، دابا غادي نزيد الدقيق بشويه، هذوك 3 الكيسان، غندير هاد 3 الخمارات ديال الحلوى، كتجي العجينه ديالها شويه ثقيله. من بعد ما تخلطات الكيكه نديروها في المول. من بعد ما وجدنا العجينه غادي ندهنوا المول دابا في الجناب بالزبده ونديروا عليه شويه الدقيق. نستفوا الليمون مزيان كي كتشوفوا دابا، ونخويو فوق من هذا الخليط ديال العجينه. من بعد ندخلوا الكيكه ديالنا للفران، ندخلوها للفران بارد، نشعلوا عليها 180 درجه ديال الحراره حتى طيب. ملي طيب الكيكه ديالنا نطلقاو. ودابا هي الكيكه ديالنا طابت. من بعد ما طابت وتحمرت دابا غادي نقلبوها في الطبسيل. هاد الكيكه كتبغي تقلي في الطبسيل وهي سخونه. بسم الله. هاي الكيكه ديالنا وجدات بالصحه والراحه. ما تنسوش ديروا الاشتراك في القناه باش يوصلكم الجديد، والسلام عليكم.